في سنة 2017 في واحدة من أكثر الدول المتقدمة في العالم وهي بريطانيا بيتم فيها إنشاء ما يدعى بوزارة الوحدة، ويتم فيها تعيين تريسي كراوتش كأول وزيرة وحدة في العالم كله. حاجة زي دي تعرفك قوة شعور الوحدة إنها إزاي تأثر على شعب بالكامل، فما بالك بقى من فرد. إنك تكون وحيد ومنعزل بمزاجك عن الناس ده ملوش علاقة خالص بشعور الوحدة، لأن في أغلب الأحيان بيكون الوقت اللي أنت منعزل فيه ده من أفضل الأوقات اللي بتمر عليه. شعور الوحدة ده بيكون شعور مصاحب ليه ألم نفسي، والشعور ده بدأ من أيام ظهور الإنسان على الأرض، وهو عايش في مجتمعات أي نعم ما كانش زي النهاردة، كانت عبارة عن قبائل صغيرة كل فرد فيها معروف إيه هي واجباته ومسؤولياته تجاه القبيلة، ولكن إنك تطرد أو تنعزل عن القبيلة دي ساعتها معناه إنه اتحكم عليك بالموت. وحتى لو هنيجي نتكلم في موضوع الوحدة في الأساطير القديمة بيجي قدامنا حاجة زي ملحمة جلجامش اللي ظهر فيها الملك العظيم جلجامش حزين ومنكسر بعد وفاة صديقه إنكيدو، وبعد وفاته خاض رحلة طويلة وصعبة لمحاولة إرجاعه تاني معاه، وإلى أن وصلنا إلى عصرنا الحالي اللي فيه بتروح أصابع الاتهام على السوشيال ميديا اللي قدمت قدرة كبيرة جدا في التواصل بين الأشخاص وبعضهم، ولكن المفارقة إنها هي في نفس الوقت اللي بتسبب شعور الوحدة لمعظم الناس. ولكن عشان نكون منصفين برضو في عوامل تاني في العصر بتاعنا ده بتحسسك بشعور الوحدة، وإن صعب جدا إن أنت تجتمع بأصدقائك، منها ظروف الحياة المختلفة زي التعليم زي الشغل والجواز والسفر اللي بقى اسهل بكتير في ايامنا عن زمان. لو هنيجي نتكلم بالاحصائيات والارقام فالموضوع مرعب فعلا، لان على حسب صحيفه سكاي نيوز في دراسه اتعملت في يناير 2023 في فرنسا بتقول ان 20% من الاشخاص اللي فوق ال 15 سنه في فرنسا بيشعروا بالوحده، يعني 11 مليون شخص بيشعروا في الوحده في فرنسا بس. وفي احصائيه تاني من شبكه او صحيفه CNN بالعربي بتقول ان 1 من كل 4 اشخاص في العالم بيشعروا بالوحده. وفي دراسه اتعملت على 142 دولة بتقول إن 24% من الأشخاص اللي بيبلغ عمرهم من 15 فيما فوق بيشعروا بالوحدة الشديد. مشكلة الوحدة إنها ممكن تأثر على جوانب كتير، منها الجانب النفسي ومنها الجانب الفسيولوجي أو الجسدي. في الجانب النفسي ممكن تأثر على الشخص اللي بيشعر بالوحدة إنها ممكن تجيب له أمراض تاني زي الاكتئاب اللي عادة بيكون مصحوب بالوحدة والانعزال عن العالم. وفي الناحية الفسيولوجية أو الجسدية بتعمله مشاكل برضه، لأن على حسب دراسة عملها باحثين أمريكيين منقولة من قناة الشرق الوثائقية بتقول إن الأشخاص اللي اتصالاتهم الاجتماعية ضعيفة بتزيد احتمالية موتهم بنسبة 50%، وده بسبب إن الوحدة بتفعل مراكز التوتر والقلق في الجسم، ومنها بينتج إفرازات هرمونات زي الكورتيزول والأدرينالين والنور أدرينالين، واللي بتزود فيها معدلات ضربات القلب، وبيحط الجسم في موقف من الاتنين، يا إما القتال يا الهرب. وطبعا خطر الموضوع ده إنه لو بقى مزمن. عايزك تركز يا صديقي ان الوحدة شيء طبيعي في الفطرة البشرية، ولازم تمر فترة معينة على كل انسان بيشعر فيها بالوحدة. والحل هنا انك تحاول تعرف سبب الوحدة دي من ايه. هل هي نظرة تشاؤمية اتجاه الناس، ولا هي بسبب عدم القدرة على التواصل الاجتماعي بشكل جيد، ولا هي بسبب مشكلة ثابت فيك اثر في الماضي، او انك بتشعر بالوحدة لان انت عايز تبقى كده، عايز تكون وحيد، عايز تشتكي ان انت وحيد. لازم تكون صادق مع نفسك يا صديقي. وفي النهاية اتمنى انك تكون بخير وتتغلب على شعور الوحدة لو عندك، او تساعد اي حد اعرفه او بتحبه انه يتغلب على الشعور ده. وشكرا.